النهارده انا كنت جايه اتكلم معاكم في موضوع مهم جدا، بس للاسف انا غيرت الموضوع عشان اللي حصل ليا ده قبل الهوا كان اقوى مني، كان اقوى من اي حاجه. ازاي اللي يحصل ده؟ انا قاعده طبيعي بجهز شغلي وبجهز ورقي علشان اطلع على الهوا، وانا قاعده لقيت نمله معديه. زي اي بني ادمه تافهه هتعمل ايه؟ هتلعب مع النمله. لعبت مع النمله وحطيت صباعي في وش النمله، طبيعي بلعب معاها. تخيلوا تعمل ايه؟ سابتني ومشيت. هي مشيت ليه؟ طب هي ولد ولا بنت؟ طب ممكن تكون بنت، ممكن تكون نمله وغارت من ان انا احلى منها، ان انا شعري احلى منها، ان انا شكلي احلى منها. انا مش عارفه. طب ممكن تكون ولد، ممكن يكون ولد وصاحبته قايله له ان هو ما يكلمش بنات، فعشان كده هي مشيت. طب عايزه اعرف هي ليه مشيت وسابتني؟ انا كنت عايزه العب معاها. انت اتجننتي؟ انت ازاي تعملي معايا كده؟ ازاي تمشي وتسيبيني؟ انت سافله، انت حقيره، انا ممكن افعصك، بس انا كنت عايزه العب معاكي. وبعد الموقف اللي حصل لي النهارده ده انا عايزه اقول للناس كلها، عايزه اقول للدكتور، عايزه اقول للتاكسي، عايزه اقول للناس كلها، عايزه كمان اقول للراجل اللي كاتب السكريبت ده، لا بجد برافو عليك، السكريبت بتاع النهارده ده هايل. عايزه اقول للناس كلها محدش يلعب مع النمل، وانا مش قصدي النمل كله عشان ما تقولوش عننا ان احنا اعلام بنقول كلام بنعممه. لا احنا مش بنعمم، احنا بنقول النمل ده. لكن النمل التاني اللي هو بيبقى شايل اكل على ظهره ده مفيش مشكله، لان ده راجل يعني النمل بيجري على الاكل عيشه، انا ما عنديش فيه مشكله. لكن احنا بنتكلم دلوقتي عن النمله دي، حاولت العب معاها وهي مش هتلعب معايا. انت ازاي؟ هي حقيره، نمله حقيره ونمله سافله، ازاي تعمل معايا انا كده؟ ازاي تعمل مع واحده تافهه كده؟ يبقى كده احنا اتفقنا على ايه؟ اتفقنا ان احنا مش هنلعب مع النمل، مش هنلعب مع النمل. وهنعمل ايه بقى؟ هنسد كل الاخرام اللي موجوده اللي ممكن تطلع نمل زي ده، نمل يضايقنا، نمل حقير بيخلينا بنتضايق ونبقى خلينا شكلنا عامل كده. انا منار بتاعت الحلقه اللي فاتت، انا مش منار بتاعت الحلقه اللي فاتت بسبب النمله الحقيره دي. انا مش هسمح بكده ومش هرضى بكده. باي باي.